Salam alaikum mes ikhwan, salut tout le monde et bienvenue, مرحبا بكم. cette vidéo partager معكم هاد التيستور هذا هو تيستور الكتريك سيستيم دياغنوستيك ديال شركة اوتيل. هاد التيستور هذا هو فرانشمون مهم الانسان اللي بغى يتيستي لي سيركوي ولا بغى يتيستي لاليمونطاسيون ولا بغى يتيستي لي اوم، هو احسن من لي تيستور العاديين اللي تنعرفو. هادوك لي تيستور العاديين يقدروا يديروا لك واحد ان كود سيركوي، يقدروا اندوماجيو لك لي كالكيلاتور كيف تعرفوا الحريفيه كلشي، البطيات، هاد لي السيارات الحديثه كلهم معمرين بلي كالكيلاتور. وهاد لي كالكيلاتور اون فوا دير شي ايغور شي تيست ماشي هو هذاك المحل ديالو كالكيلاتور تقدر تاندوماجا كالكيلاتور تقدر تمشي. فوالا التيستور هو هذا، غادي نتيستيو مجموعين ان شاء الله. هنا التيستور هو هذا الاخوان، تيجي مع هاد لي كابل هادو، تيجي مع هاد لي كابل هذا. تيجي معاه ثاني هادو، التليفون سمحولي فيكسي التليفون مزيان. تيجيو مع هادو اللي غادي نشوفو الطريقة كيفاش تيخدم، كيفاش تيستعمل هاد التيستور هذا. هادو تقدر تبرونشيه في الباتري، وهادي تقدر تبرونشيه في لاليمسيكار. فوالا تيجي مع الكابلي هذا عاوتاني الا بغيتي تطول فهمتي كنتي تخدم اللور ديال الطوموبيل فهمتي دايرين كابل طويل. وتيجي مع عاوتاني هذا هو باش تنتيستيو. نحيدو هادي تبروتيجي باسكو سي تقدر تبيكي الخيطة من برا بلا ما تجرحو ما والو فهمتي. تنحس بيه ماضي خيط هكا باش تيستيه، تقدر تبيكي الخيط هكا ويعطيك واش كاين لاليمونطاسيون ولا مكاينش. هذا اخوان تيجي هنا ها هو ركب. فوالا هذا غادي نستعملو، حنا معندناش لاليمسيكار باسكو من الدار دابا، غادي نستعملو هذا ديال الباتري لأن غنسيي بهاد البور ديال لاليمونطاسيون هذا، غنسيي بهذا باش نبارطاجي معكم كيفاش تيخدم. فوالا نركبو هاد الخيط اخوان هنا ديال الباتري. هاد الخيط كاع تيجيو ماشي سامبل، ماشي شي حاجه كومبليكي. نجمعو هذا ديال لاليمسيكار، وهذا ديال الخيط الا بغيتي تطول وتستعمل طويل بزاف اكثر. كيف قلت لكم الاخوان هذا التيستور هذا مهم بزاف ومزيان الاستعمال ديالو مزيان. غادي نتيستيو هذا البور هذا
نحيد هذا. هذا البلوس وهذا الموان، هذا بحال الباتري. هذا انا عاطي فيه 13 فولت. اذا بغيت نقص منه انا 12 فولت 13 فولت مزيان. وهذا التيستور هذا يقدر يعبر لكم حتى يعطيك لي فولتاج اكزاكت، باسكو دي فوا كاينين شي لي كابتور ils sont alimentés ب 5 فولت. التيستور العادي ما يعطيكش 5 فولت، هذا تيقدر يعطيك 5 فولت، يعطيك الفولت اكزاكت. باش تعرفوا بلا تعطي لي فولت اكزاكت غنسيو. انا البليس غنديرو هنا في البلوس، والموان هذا بحال الباتري، والموان نديرو في الطوموبيل. تتبرونشيو في الطوموبيل، الا كنتو خدامين لداخل في الطوموبيل تستعملوا هذاك ديال لاليمسيكا. انت منين تديرو تيشعل فيها الضوء عندها حتى الليل، شتي هذا تضوي لكم، شتي تضوي حتى على البلاصه فين تتخدموا، شتي فيها لي لاد، تضوي حتى على البلاصه فين تتخدموا، ايوا تتشعل عندها لي لاد. فوالا اخوان، هنايا عطينا 0 فولت. شوف شتي تبان الضوء متتبانش. فوالا 0 فولت. باغ اكزومبل بغينا نتيستيو واش كاينه لاليمونطاسيون ولا ما كايناش. هانتوما الاخوان، هذا هو البلوس غيعطيني، انا نقيسو في البلوس غيعطيني هادشي اللي مافيشي هنا 12.7 فولت. هاهو شوف بلاتي، هنا تشوف البلوس، شتي عطاني 12.6 بريسك 7 فولت. الموان هو ما تيعطيك والو، يشعل خضر وما تعطيك والو، هذا الموان. البلوس يعطيك لي فولت اكزاكت. هادي باغ اكزومبل لا كنتي في الطوموبيل راه هكا الخيوطه لاليمونطاسيون، الا كان البلوس تيعطيك البلوس، كان الموان تيعطيك الموان. الا كان عندك الموان تيشعل فيغ وتعطيك زيرو، هذا صافي داك الموان، صافي ديك النيجاتيف، صافي الكراند لا تير. كاين اللي تيقول ليه الكراند، كاين اللي تيقول ليه لا تير، كاين اللي تيقول لا ماس الموان، والبليس لاليمونطاسيون. فوالا الاخوان، انا نقدر نقص حتى من لي فولت هنايا في ديال الباتري، غادي تنقص حتى عندي هنايا في لاباري. هنا غادي نقص، غندير 10، انا ندير 5 فولت، غندير 5 فولت باسكو كاينين شي كابتور ماليمونطين ب 5 فولت، تجيهم 5 فولت من الكالكيلاتور. هانتوما الاخوان شوفوا 5 فولت، شوفوا هنايا شحال عطاتنا 5 فولت. لان بارابور لي تيستور عاديين هادوك العادي اللي تخدم بولا ما يعطيكش هاد الفولتاج هذا، فهمتي لا فولتاج هذا. وهاد التيستور هذا يقدر يعبر لك حتى الاوم. عندنا هنايا لا كونتينيتي، فهمتي هنا لا كونتينيتي، هنا لو اوم، هنا هذاك سميتها لا كونتينيتي، بغيت تعبر الخيط واش مقطعش. دابا تشد من هذا الراس لهذا الراس، فهمتي باش تعطيك واش الخيط مقطع ولا مقطعش. فوالا الاخوان، وهذا يقدر يعطيك حتى البليس، يخرج حتى البليس. هاو خرج ليا 5 فولت دابا، مع انا ماليمونطي 5 فولت. تنورك على هذه البوطون، عند واحد لانتيغيبتور هنا، الا وركت فيغ لو بليس تيعطيني بليس، تيخرج لي البليس هنا، ولا وركت الموان تيخرج الموان. باغ اكزومبل بغيت نتيستي شي حاجه، باغ اكزومبل على مثال بغيت نتيستي واحد كلاكسون بلا ما تجيب خيط عاوتاني من الباتري حتى الكلاكسون، تستعمل هذا، تتيستي هذا، تحطو في تتعرف لاماس فين كاين والبلوس فين كاين، وتقدر تدخل لاليمونطاسيون هكا. كلاكسون تيكلاكسوني باش تيستي الكلاكسون بوحدو، ولا بولا. غنديرو التيست في هاد البولا هذا الاخوان، البولا هادي غنديرو عليها التيست. هادي البولا ديال الطونوبيل، نطلعو الفولتاج
توصل 12 فولت. دوز ولا 11 ولا بحال فوالا 12.6. عندنا واحد الخيط هذا لاماس، هذا خارج من الكابل اللي سيبوني معاه لاماس. شتي الاخوان هذا لاماس، هذا المو غنشدو هنا في هاد البوله هادي بحال درتي هنا ولا درتي هنا بحال مكاينش مشكل. البوله هي هادي ديال الطوموبيل. دابا هنا ما تشالش، انا غنعطيها لاليمونطاسيون بليس، غنوريك على البليس هنا غتشعل. شتي يا الاخوان فوالا، شتي انا عطيتها، انا اللي عطيت الضوء من التيستور، عطيتها لاليمونطاسيون هاي شعلت. شتي باغ اكزومبل في الطوموبيل كي باغي بحال هكا الا بغيتي تيستي البوله هكا، هاد التيستور هذا هو بلا ما تجيب خيط من الباتري وتتقلب على سميتو، هو يعطيك لاليمونطاسيون. وبالنسبه حتى للموا، الا بغيتي تيستي الموا بحال دابا كان بلوس وبغيتي دير الموا حتى هو باغي بحال غادي نتيستيو نشوفو هادو الام. فرانشمون التيستور مزيان، تيستور مزيان. شنو غنتيستيو اخرى؟ هاي واحد البوله اخرى تا هي نتيستيوها، هي غنعطيوها لاماس هنا. شتي لاماس هنا هادي ديال والبليس هنا ما تشعلش حتى نوريك على البليس، باسكو انا محتاج البليس. كون محتاج الموا ندير الموا هنا. هانتوما ما تشعلش، ولكن اون فوا غنوريك غنعطيها لاليمونطاسيون غتشعل. هاي شعلت. شتي اون فوا تنوريك تتشعل. وهاد التيستور هذا ما يقدرش يدير لك ان كو سيركوي. باغ اكزومبل بارابور لي تيستور الاخرين العاديين يقدر يدير لك واحد اون سيركوي، ويقدر يرجع الروتور الضوء، يرجع لشي كالكيلاتور في الكالكيلاتور اللي كاينين في الطوموبيل، وكالكيلاتور تمشي تانوماجا. هذا اللي كاين. فوالا هذا هو التيستور ديالنا ديال اليوم. ولا كاين شي حاجه شي معلومه اخرى نبارطاجي معكم. عندنا عاوتاني هاد لاباري هادي عاوتاني نبارطاجي معكم هاد لاباري. نحيدو هذا نديبرونشيو الخيط. المونطاج ديال هاد لي تيستور هذا فيه حتى الضوء، حتى الليد يضوي لك على هادي الاخوان. لاباري اكستول، هادي اكستول شوفوا كي تتخدم. هنا خويا هاد لاباري هادي نقدروا نديرو بها لا غيزيت ديال الباتري. فهمتي كاين شي طوموبيلات الى هاد لي نوفو فواتير الا بدلتي الطوموبيل تطلب لك خصك تبروغرامي الباتري دير ليه لا غيزيت. هادي الاخوان ديال لي سيرفيس، ديال السيرفيس هو ديال الفيدونج. مثلا دير الفيدونج بغيت دير غيانسيليزاسيون ديال الفيدونج. هادي ديال كابتور دونغل. هادي ديال ريغلاج ديال الكوليمتراج، تفيريفي الكوليمتراج غير. هذا هو ديال الكابتور دونغل. الكابتور دونغل هو اللي تيكون وراء ديغيغ الفولون ديال الديريكسيون. هذا كي فوا ملي تيتبدل خصك دير ليه البروغراماسيون. وهادي الاخوان ديال غيانسيليزي ديال بريسيون دو بنو. فوالا هادي ديال السسبونسيون. وهادي الا بغيتي تقرا ايبروم تقدر تقرا بها حتى ليبروم. هادي ابرونتيستاج ديال هادي بحال دابا الا بدلتي شي بياس بابيون ولا اليو جي ار ولا الفاب ولا شي حاجه
خصك تبروغراميها. هذا ديال الضو اللي فا سميتو. كاين شي طوموبيلات اون فوا تتبدل البوله خصك تدخل تغيانسيليزي. هادو ديال غيانسيليزاسيون بصفه عامه. اون فوا تبدل شي حاجه خصك ضروري تدخل. هادي ديال دي بي اف هو الفاب ديال الريجيني. تقدر دير ريجيني، تقدر الا بدلتي الفاب ولا شي حاجه تدخل دير غيانسيليزي كوم كوا الفاب تتبدل. هادي ديال الباركيناج فان الكتريك، وهادي ديال لانتي ديماراج. وهنا الاخوان عندنا الطوموبيلات. عندنا هنا لوروب، هنا استرالي، طوموبيلات لي فواتور ديال استرالي، ايطازوني، هنا لازي. وهادي ديال السيرفيس. هنا الاكثريه تنخدمو في لوروب. هادي لوروب عندنا سيتروين، رونو، فولكسفاغن، بيجو، فورد، اوبيل، مرسيدس، فيات، بي ام. كلشي هادو السيارات اللي متوفرين عندنا هنا سميتو. باغ اكزومبل هاد الاخوان ونجبدو البريز الاو بي دي ديالها. هذا هو البريز الاو بي دي. هادي تتخدم بلوتوث الاخوان. شتي لاباري تتخدم بلوتوث سان في. تقدر تبرونشي هادي في لاباري وتمشي تجلس ليها ودير ديانوستيك ترانكيل. خصني نرجع هاد الخيط هذا باش ندخل لاليمونطاسيون البريز او بي دي. واحد ما تفهمش عليا هذا مشى معليش من بعد نقلب عليه. خصو بليشي هذا ندير هذا بلاصتو. هذا ما عارفين تلف ليا واحد بحال هذا نواخ. طحنا ندير بلاصتو هذا. هاي الاخوان لاماس نديرو هنا. وهذا هاتي مزيان. بليس نديرو هنا. وهادي ديال لاباري هادي هنا. هذا ديال لاباري نبرونشيو فيه هذا. فوالا لاباري شعلات ودخلت لها لاليمونطاسيون شعلات. هنا تقدر تكومونيكي. الا ما اليمونطيناهاش ما غاديش تقدر تكومونيكي. ومن بعد طلب لينا بلا ركب بريز الاو بي دي في الطوموبيل. دونك انا ماشي في الطوموبيل شي طوموبيل باش نديرو. المهم غير نشوفو بعدا كيفاش الاستعمال ديالها. باغ اكزومبل ندخلو في رونو هادو. هنايا شتي عطاتنا واش بغيتي نقدروا هي الراسه ديتيكتي لك الطوموبيل تشيرش اوتوماتيك. تدير هنا تشيرش اوتوماتيك. ما غاديش تلقى الطوموبيل باسكو ما راكبش البريز او بي دي. مزيان الاخوان ما راكبش. يلا عطيت انا لي ما علينا ماشي مشكل. ما غاديش تلقى الطوموبيل باش نورمالمون هي تتلقى الفين ديال الطوموبيل باش سي نورمال ما راكبش الخيط. شتي ما لقاتش الفيكول باسكو سي نورمال ما راكبش الخيط ديال الاو بي دي. اوكي مانيال هكا. هنا مانيال تعطيك تشوازي الطوموبيلات هما اللي عندنا. شتي اخوان كليو دو فاس كليو 2 كليو 3 كليو 4 كليو 5 لاغونا.
لوغان، سانديرو، ميستر، ميكان، سينيك، موبيس، سينيك 2، سينيك 3، كاع انواع ديال الرونو كاينين. شتي ترافيك 3، توينغو 2، توينغو 3، كاع. باش ندخلو فشي ماركة اخرى عاوتاني اخوان. دخلنا قبيله في رونو، دابا ندخلو في بيجو. مانيوال باسكو الا درنا اوتوماتيك ما تلقاش طوموبيل، باش مراكبش الخيط ديالك. هما هادو الاخوان 107، 106، 108، 206، 207، 208، 103، كلهم هادو انواع بيجو هادي كاملين. بوكسور، اكسبير، بارتنير. 207 هنا تعطيك 207 واش الفين ولا الكان. نديرو الكان. المانيال اخوان. الموتور تعطيك موتور، تعطيك تدخل في بواط فيتاس الا كانت بواط اوطو. لابياس، كالكيلاتور ديال لايرباك، طابلو دو بور، بومبا اديتيف. هادي واحد لا بومب ديال لاديتيف تتكون اكوتي ريزيرفوار. بيجو فيها هاد لاديتيف ديال الطوموبيل. لا كليماتيزاسيون، لا لارم ديريكسيون، ديريكسيون اسيستي، ايتا دو شارج دو باتري. هادو كاملين كالكيلاتور. هنا تتشوازي الكالكيلاتور اللي بغيت تدخلها. وراك الدخلات عطاتني هنايا. باغ اكزومبل عندي مشكل في الموتور، تندخل في الموتور. شتي هنا تيطلب لك هادو، تيطلب لك النوع ديال الكالكيلاتور اللي راكبه عندك في الطوموبيل. اش من كالكيلاتور خصك ضروري تشوف الكالكيلاتور، تسكابو تمشي للكالكيلاتور تكون مكتوبه عليها. فهمت؟ تكون مكتوبه اش من كالكيلاتور عندك، واش ام او 7 45 هادي ولا هادي ولا. هنا خصك تقول لك اش من كالكيلاتور عندك. باغ اكزومبل نديرو هاد الكالكيلاتور هادي فين هي، نديرو هادي دي سي 17 ولا اللي كان. نشوفو تعطينا encore de communication. ما لقاتهاش كومونيكاسيون يشوي. سي نورمال. علاش؟ لان ما مركبيش الخيط ديال الاوبي ديالها، ما راكبش. انا الطابله تندير هاد دومونستراسيون معكم. باغ اكزومبل عاوتاني بغينا ندخلو عندنا مشكل في الهرباك، تندخلو في كالكيلاتور هرباك. تقول اوكي، ما غتلقاهاش. شتي وش ما تلقاش الكالكيلاتور. مازال دخل لاباري لاليمونطاسيون. كون ما دخلش لاليمونطاسيون ميم هادشي ما تعطيهش ليا، ما تعطيني. ما كايناش لا كومونيكاسيون اونتر لاباراي اي اونتر الطابليت اي لاباراي ديال الاو بي دي اللي تتركب في الاو بي دي. فوالا الاخوان، هادشي اللي بغيت نبارطاجي معكم في الفيديو هذا. تيستور وهاد لاباراي هادي، ومنين ان شاء الله طيح لوكازيون غادي نشوفو في الطوموبيل كيفاش في الطوموبيل نشوفو كيفاش نتيستيو كيفاش نخدمو بهاد لاباراي هادي. تنتمنى الاخوان الفيديو يعجبكم، وما تنساوناش بالدعاء. الباتري فيها ديال الطابليت، ما تنساوناش بالدعاء. واللي عجبو الفيديو يدير جيم، واللي ما عجبوش يدير ديزلايك، ماشي مشكل. وما تنساوش تابوناو باش يوصلكم الجديد اللي غنحط ان شاء الله. اخوان، تنضرب لكم موعد في فيديو مقبل، والى اللقاء ان شاء الله. السلام عليكم.